ازيكم يا بنات؟ النهارده هنعمل مع بعض الحاجه اللي انا وعدتكم بيها. عجينه السيراميك. تمام. هعملها معاكم النهارده لحد هي تتاكدوا انها بقت كويسه لما تكون بتعمل كده. شايفين؟ فيلا بينا نعملها. اول حاجه هنعمل في طبق ومعلقه نكون مش محتاجينهم. تمام. هحط 3 معالق نشا كده كبار. معانا غراء خشب، غراء ابيض، هنحط منه برضو هنحط غراء ونشا قد بعض. ومعانا زيت جونسون، نحط غطا مليان. ومعانا عصير ليمون. تقريبا محتاج غرة كمان، فايه هنحط له كمان شويه. بعد كده بقى هناخده نحطه في الميكروويف، بس هنحطه يعني ايه 30 ثانية ونشيله نقلبه، 30 ثانية ونشيله نقلبه. دلوقتي بعد ما طلعتها من الميكروويف بقت بالشكل ده، بقت ناشفة كده شوية، فهفضل اعجنها.
هنفضل نعجنها لحد ما تبقى بتعمل كده. يعني شوفوا السحبة دي كده. بعد كده بقى ممكن تغلفوها زي ما هي بيضة كده او تحطوا لها الوان، بس احنا بقى في الفيديو الجاي ان شاء الله هنلونها ونعمل بيها الاشكال اللي انا قلت لكم عليها. بعد كده بقى بعد ما العجينه بقت معانا مظبوطه هنلفها بقى في ورق نايلون. هنلفها كويس قوي عشان هي بتنشف في الهواء. هنلفها كذا لفه كده، نلفها كويس كده ونعينها لحد ما نيجي نشتغل بيها.